السلام عليكم مرة أخرى. إذا عندنا ليكزيرسيس كوم ابليكاسيون ديال الفقرة السابقة، وهو كومون ديتيرميني لو دومين دو ديفينيسيون دي فونكسيون فيهم ال. دونك لاحظ معايا، دونك عندنا هنايا دي فونكسيون ديفير، يعني كاين بزاف، كاين الغاسين، كاين الكسر، كاين إلى آخره. دونك خصك تعرف في كل حالة فوقاش تحدد لو دومين دو ديفينيسيون. دونك هنا الدومين ديفينيسيون نعاود نذكر به، ملي كيكون عندنا الغاسين دو او، غاسين دو او. Donc D dialogue, D de F, domaine de définition, X appartient à R tel que dès que le U de X ça se compte positif. هذه ملي كتكون U de X. هذه في لوكال الأولى. ملي كتكون polynôme U de X، مثلا F de X égale، donc هنا ملي كتكون F ملي كتكون غير polynôme T de F هي R. ملي كتكون عندك ال ln ديال U de X، يعني خصك دي دو اف ما بداخل الين يكون بوزيتيف، يعني او دو اكس تكون بوزيتيف. ملي كيكون عندك الكسر يعني او دو اكس على في دو اكس، يعني دي دو اف ولا بي على كيو بحال بي على كيو، هادو دو جون دي بولينوم. بي على كيو خصك اكس ابارتيان ا ار تال كو كيو خصها تكون كبر من زيرو ستريكتومون، لا ديفيرون دو زيرو. فوالا. إذا عندنا هنا خصنا نكونوا عارفين لي دومين دو ديفينيسيون كيفاش كنحددوهم، هذا غير ذكرتكم فقط. دونك دابا غنشوفوا شنو عندنا. دونك هنايا الدومين ديفينيسيون ديال الاولى دي دو اف ايكال اكس ابارتيان ار تيل كو. دونك عندنا ما بداخل الين خصو يكون بوزيتيف، الين دو اكس ستريكتومون كبر من زيرو، اي اكس خاص حتى هي بوزيتيف. فوالا هادشي اللي عندي هنا، ماشي ستريكتومون يعني او يساوي، لأن الالين خصها تكون كبر أو يساوي زيرو. فوقاش الالين شفنا كبر من زيرو؟ ولا كانت اكس كبر من واحد، شفناها ديجا في الفقرة السابقة. يعني الالين كتكون بوزيتيف ملي كتكون اكس كبر من واحد، يعني اكس ابارتيان ار تيل كو اكس تكون كبر من واحد، اي اكس كبر من زيرو. هنايا دابا في مرحلة ابتدائية هكا تبقاو ديرو ترسم باش يبان لك اكس كبر من واحد وداخل حتى لواحد، و اكس كبر من زيرو. دونك كتشوف التقاطع ديالهم فين كيتقاطعوا في واحد بلس لانفيني. دونك الدومين ديفينيسيون في هذا لوكا دي دو اف هو واحد بلس لانفيني، لان واحد كاين هنا وكاين هنا في نفس الوقت، هنا او ايكال 1 حتى هنا داخل الواحد، يعني الدومين ديفينيسيون هو 1 بلس لانفيني. دوزيامون اف دو اكس هي 2 اكس على ال ان دو اكس. دونك هنا عندي الكسر سو يكون ديفيرون دو زيرو. دي دو اف اكس ابارتيان ا ار تيل كو، عندنا ال ان دو اكس سو يكون ديفيرون دو زيرو، اي اكس تكون كبر من زيرو، كبر ستريكتومون من زيرو. دونك هنايا اكس ابارتيان ا ار تيل كو ال ان دو اكس ديفيرون دو زيرو. فوقاش ال ان كتساوي زيرو في الواحد؟ شفناها ديجا، دي بار ديفينيسيون ال ان دو 1 ايكال زيرو، ال ان دو 1 ايكال زيرو. دونك باش تكون اكس ديفيرون ال ان ديفيرون دو زيرو، خص الداخل ديالها يكون ديفيرون دو 1. يعني هنايا اكس تكون كتخالف ليا واحد، اي اكس كبر من زيرو. عاوتاني غتمشي ترسم ها الزيرو ها الواحد، اكس كبر من زيرو غتسوطي لواحد ديفيرون دو 1. يعني كتاخد لي نومبر بوزيتيف صوف واحد، لي نومبر بوزيتيف تحيد منهم الواحد. دونك تي دو اف شنو هو؟ لي نومبر بوزيتيف صوف 1، يعني 0 1 1 بلس لانفيني. دونك هذه في لوكا الثانية. لوكا الثالثة ثالثا، دونك عندنا هنايا الالين ما بداخل الالين عندنا الكسر. دونك دي دو اف شنو هي؟ اكس ابارتيان ار تيل كو ما بداخل الالين هو اكس موان 1 على اكس بلس 2، هذه خصها تكون كبر من زيرو ستريكتومون، اي اكس بلس 2 خصها تكون ديفيرون دو زيرو. فوالا. ملي كتكون عندي ديما على شكل ا اكس بلس بي على سي اكس بلس دي، ولا ا اكس بلس بي فوا سي اكس بلس دي، كبر ولا صغر من زيرو، بغيت نقلب على لو سيني كنمشي ندير الطابلو. يعني هذا نشوف فين كتانيلو، هذه فين كتانيلو، ندير مباشره الطابلو. الطابلو هو هذا، دونك هنا اكس موان لانفيني، دونك هذه كتانيلو في واحد، هذه في موان 2. موان 2 هي الاولى عاد واحد بلس لانفيني. دونك هنايا اكس موان 1، هنايا اكس بلس 2، وهنايا الكسر ديالهم اكس موان 1 على اكس بلس 2. دونك هذه سانيول هنا، وهنا نون ديفيني جايه في المقام، هذه سانيول هنا وسانيول هنا.
فوالا هنا كندير لو سيني كونترير، يعني لو سيني فاش مضروبه اكس في واحد لو سيني كونترير ديالها موان موان هنا بلوس. دونك هنا لو سيني كونترير موان، ملي كتوصل لهادي كتقلب بلوس بلوس. النيجاتيف في النيجاتيف هو البوزيتيف، هنا النيجاتيف وهنايا البوزيتيف. علاش كنقلب انا؟ واحد معايا ديما طرح هاد السؤال، كنقلب على فوقاش هادي كبر من زيرو. فوقاش كبر من زيرو يعني كتحمل اشاره بلوس. الطابلو فين عندي اشاره بلوس، هاد التاليه كنشوف فين عندي اشاره بلوس، يعني عندي هنا ولا عندي هنا، يعني عندي في موان لانفيني موان 2 ولا عندي 1 بلس لانفيني. يعني الدومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ هو موان لانفيني موان 2 مجال اوفير بيان سور اونيون 1 بلس لانفيني. علاش درت مجال اوفير؟ لان اكس، لان هنا عندنا ستريكتومون كبر من زيرو، عندنا هنا اكس هادي ديفيرون دو زيرو، ديجا هادي بار ديفينيسيون خصها تخالف زيرو لان جايه في المقام، ما عندناش مشكل. دونك الدومين ديفينيسيون هو موان لانفيني 2 اونيون 1 بلس لانفيني. دونك هذه هي لا فونكسيون الثالثه. دونك نشوفوا الفونكسيون الرابعه. دونك الفونكسيون الرابعه اللي عندنا، دونك نسطر هنا quatrièmement donc d de f هي x appartient à r tel que هنا عندنا غير ما بداخل الالين، يعني x كاري موان 4 x تكون كبر ستريكتومون من زيرو. هنا عاوتاني هذا راه عندي على شكل كسر، يعني x كاري موان، نشوف فوقاش كتساوي زيرو باش نعرف لي بوين اللي كتانولا فيهم. x موان 4 ايكالا زيرو، يعني x ايكالا زيرو ولا x ايكالا 4، يعني الطابلو دونك هنا موان لانفيني زيرو عاد الربعة عاد بلس لانفيني. دونك هنايا نورمالمون ديرها هادي راه بولينوم دو دوغري دو. دونك لو سيني كونترير اونتر لي راسين، يعني عكس اشارة ا داخل الجذرين موان وخارج الجذرين اشارة ا. دونك هنايا اكس وهنايا اكس كاري موان 4 اكس. لاحظ معايا علاش كنقلب عاوتاني على فوقاش بوزيتيف. فوقاش بوزيتيف صافي ديال فوقاش كتحمل اشارة بلس. فوقاش عندنا هنا كتحمل اشاره بلس، راه كلير واضحه، هي من موان لانفيني زيرو ولا من زيرو بلس لانفيني ديك، او هي الاتحاد، هي لونيون. دونك موان لانفيني زيرو اونيون 4 بلس لانفيني. هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال الحاله الرابعه. الحاله الخامسه، دونك الحاله الخامسه شنو عندي الالين ديال الفالور ابسولي. دونك دي دو اف هي x appartient à r tel que، donc خصنا هادي تكون بوزيتيف، يعني x كاري موان x بلس x موان 6 سا تكون سوبيريور ستريكتومون زيرو. هنا ديما ملي تكون في الين فالور ابسوليو خصك ترد البال يكون الفالور ابسوليو داخل. دونك خصك في الالين هادي راه ديما بوزيتيف، ولكن ماشي ديما ديفيرون دو زيرو، يعني باش تكون هي باش تكون ديفيني هاد الفلانيه خصها تكون غير ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان عندنا الفالور ابسولي القيمه المطلقه ديما كبر من زيرو. دونك كتبقى لنا حاله وحده هي ديال الزيرو فقط. دونك الفالور ابسولي كبر من زيرو، قلنا حنا الفالور ابسولي ديما سوبيريور ايكال زيرو. دونك كتبقى لنا غير الحاله ديال الزيرو نتريطيوها، يعني هذه خصها تكون ديفيرون دو زيرو سولومون، ما فيهاش مشكل ديال كبر من زيرو. دونك هنا خصنا غير اكس كاري بلس اكس موان 6 لا فالور ابسولي خصها تكون ديفيرون دو زيرو. فوالا، يعني شنو هي هاد المجموعه هادي؟ دونك اكس ابارتيان ا ار، باش تكون الفالور ابسولي ديفيرون دو زيرو خص الخلانيه تكون ديفيرون دو زيرو. وغندير دلتا، قلنا دلتا بي او كاري هي واحد ناقص 4 في 1 في ناقص 6. دونك هي 1 زائد 24 هي 25 كبر من زيرو. دو سوليسيون x1 moins b moins 1 plus la racine de delta هي 5 sur 2a. 5 moins 1 هي 4 sur 2 هي 2. x2 moins 1 moins 5 sur 2 moins 6 sur 2 هي moins 3. يعني باش تكون هذه ديفيرون دو زيرو il faut que هذه كتخالف 2 كتخالف moins 3. يعني d de f شنو هو x appartient à r tel que x différent de 2 et x différent de moins 3. دونك شنو هي هاد المجموعه هادي؟ دونك خصنا هي r بريفي، يعني هي r نحيد منه دو بوين موان 3 و 2. وإلا بغيت نكتبها سو فورم دي زانترفال، دونك اونيون دي زانترفال، دونك هنا موان لانفيني موان 3 اونيون موان 3 2 اونيون 2 بلس لانفيني. فوالا، دونك ديما اللي تذكروا ان ملي تكون عندكم في وسط الالين تكون لا فالور ابسولو،
دونك الفالور ابسوليت تذكر انها ديما بوزيتيف، يعني كيبقى لك غير لو كا ديال الزيرو اللي كتريطيه، يعني فوقاش هي كتكون ديفيرون دو زيرو فقط. يعني الا كانت هنايا زيرو غتجينا مشكل، لان الالين خصها تكون عاوتاني كبر ستريكتومون من زيرو، ما كتساويش زيرو، يعني ديفيرون دو زيرو. فوالا دونك هذا كان كل ما لدينا. نتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.